السلام عليكم، صباح الخير خاوتي، نهاركم طيب ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا لاباس بصحة وعافية رب العالمين. هذا خاوتي moteur Polo كيما راكم تشوفوا فيه 1 2 1 2 16 valves، 12 valves، 1 2 12 valves. كيما راكم تشوفوا فيه هذا فيه problème. السيارة هذه dérater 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 فوق ما يلزم. la puissance تاع الموتور ما كانش، وتاكل l'essence، وتشعل لك لامبا check تاع الموتور، لامبا check تاع الموتور، وثقيلة في المشي. l'essentiel ولا عاود لها les bougies، عاود لها بوبينات كيما راكم تشوفوا فيه، MW MW les bobines عاودهم فيه ثلاثة، عاود les bougies فيه ربعة، كلشي لها مليح، عاود فيلتر تاع l'essence، عاود كلشي. هاد المشكل هي ساعات dérater، ساعات ما dérater، ساعات dérater، ساعات ما dérater، ساعات تبقى غير dérater، غير تبقى غير dérater، ما تنحاش dératage، وساعات يجي ويروح. حنا كي جينا حبينا ن vérifier، واش لقينا؟ لقينا مشكل في السيلندر هذا، السيلندر هذا، السيلندر هذا مش مليح. علاه مش مليح؟ هذا مشكل تاعها راه فيها soupape الداخل، سياجة كي غير بدات فيها سياجة، كي غير بدات تحرق. والاغلبية يفزدو تاع الشاكمة، هما يتحرقوا بزاف تاع transmission، قريب تفسد، تلقى فيها تاع الشاكمة، الشاكمة تاع الشاكمة يتفسد. دوك حنا الطاكسي هذه هاكم تشوفوا فيها، هذوك نوضوها ما dérater ش، نحيو la bougie هذه نلقاوها تخدم، نلقاوها تخدم، نعاودو نحيوها، نعاودو نردوها تخدم، نعاودو نحيوها تولي ما تخدمش. خلاص صافي، مشكل في ال soupape الداخل. OK، تبعوني تشوفوا خاوتي، يا تبعوني مليح. ها انا نوضوها الساعة، اسمح لي شوف puisque راني وحدي في الكراج. بسم الله، بسم الله. هاي دوكا ماهيش تخدم خلاص، ها هاكا ماهيش تخدم. راك تشوف الموتور كاي dérater. الكرة كاينة، راكم تسمعوا فيها، الكرة كاينة. Normalement خاوتي، هاي دوكا dérater عادي، مني ناطي dérater. donc قادر نوضو نعاودو نرقدو ما dérater ش. بسم الله، dérater، بقات dérater. voilà هذا المشكل خاوتي تاعها في soupape. هذه خاوتي المشكل تاعها داخل في ال culasse. هذه خاوتي المشكل تاعها راهو داخل في ال culasse. هذه فيها soupape محروقة، على هذيك ساعة dérater ساعة ما dérater ش. parce que حنا كي كنا نديرلها في ال test، des fois كي تنحيها ما dérater ش، شوية كي تكسر تعاود تنحي تعاود تولي dérater. دوكا كي ناضنا dérater direct، دوكا يبادا، parce que هكا يبادا باش كي تسخن شي باش دير المشكل هذا اللي نحكي لكم عليه. بصح المشكل تاعها راهو لداخل، dératage الكبير وكله لداخل. normalement كي تنحي البوبينة هذه الموتور تلقاه يرجف، انت تنحي تردها هو الموتور يتعدل، انت تنحي البوبينة الموتور يرجف، ترد البوبينة الموتور يتعدل. صافي هذه المشكل تاعها راهو لداخل. حنا دوك نحلوها وندير لكم فيديو واش لقينا فيها نقول لكم. OK هذه هي خاوتي، يا خاوتي اللي درنا لكم فيديو عليها. كانت فيها مشكل تاع dératage، كان فيها مشكل تاع dératage يا خاوتي. يا اخي في بينا عندنا diagnostic، لقينا مشكل في ال soupape، قلنا لكم في ال soupape تاع الشاك ما هما يتحرقوا. يا اخي قلنا لكم في ال soupape تاع الشاك ما هما يتحرقوا. OK دوكا بالفعل كيما نحيناها كيما لقيناها خاوتي، ها هي كي راسها. شوفوا خاوتي، ها هي كي راسها تاعها 12 valves كيما راكم تشوفوا فيها، راكم تشوفوا فيها خاوتي. هذه هي ال soupape، هذه هي ال culasse. شوفوا خاوتي ال couleur هذه كيفاه دايره. هاي هذه تحرق، هذه تحرق، هذه تحرق، هذه تحرق، هذه تحرق. شوفوا ال couleur تاع هذه وهذه، راكم تشوفوا فيهم، راكم تشوفوا فيهم خاوتي. هذا ممش هذه وهذه، هذا الزوج هذا ممش كيما هذا. هذا الزوج ال couleur تاعهم مش كيما هذا. الربعة هذا صافي، هذا محروقين. دوكا هكا هما كانوا يبانو ملاح بصح محروقين لداخل، معظمين ولا السياجة معظمة ولا هما دي معظمين، معظمين محروقين. شوفوا ابسط الحاجة، شوفوا دوك اللحو الماء منه، اللحو الماء منه تلقاه يخرج من اوكي. هو انا ما قلت له ماء ولا ماء ولا essence ولا حاجة، مين حاجة سائلة ما تخرجش منها. بصح شوفوا هذه، هذا هو الماء. شوفوا شوف كيف تقطع، شوف كيف تقطع، شوف شتو كيف تقطع خاوتي. هذه هاي تقطع direct. هذه بتخرج قطرة، ها هاي كي غير بتخرج، ها هذه كي غير بتخرج، ها هذه شوية قلت بصح هاي تخرج direct. اصبر شنو نعاودو لها. شوف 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 عين عين، هذه خاوتي عين، وهذه شوية صافي. soupape تاع وهم تاع شاكمة، وهذا admission صافي. كيما قلنا لكم تلقاو تاع الشاكمة، تلقاو تاع الشاكمة متهني بعد. اوكي هذه هي خاوتي. الحمد لله يا ربي، كيما نشخصو كيما نلقاو الحالة، كيما نشخصو كيما نلقاو واش نقول لكم نلقاو. الحمد لله يا ربي، ربي يوفقنا ان شاء الله. والناس اللي حابة تفهم ولا حابة تسقسي ولا مرحبا بهم. اوكي ودعونا ربي يوفقنا وجيبونا رحمة العزوج ويرحم والديكم، وكاش ما يخص حاجة ولا مرحبا بكم، راكم خاوتي في الله. اوكي السلام عليكم.